بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. أيها الحضور الكريم، بمناسبة الذكرى 62 لتأسيس الأمن الوطني، يشرفني أصالة عن نفسي ونيابة عن أطر وموظفي مفوضية الشرطة بمدينة بن حمد أن أرحب بكم وأشكركم على تلبية الدعوة لحضور الحفل الذي يخلد لهذه المناسبة. إن مختلف مكونات أسرة الأمن الوطني بمدينة بن حمد تواصل صرف اهتمامها لمواكبة الرؤية الاستراتيجية للسيد المدير العام للأمن الوطني في مجال التدبير الجيد للشأن الأمني وتخليقه، تماشيا مع التوجيهات النيرة لصاحب الجلالة والمهابة الملك محمد السادس نصره الله وأيده، الذي أرسى دعائم المفهوم الجديد والمتجدد للسلطة، كما أنها تعمل من أجل المحافظة على الأمن وحماية ممتلكات الساكنة المحلية، وتجعل في مقدمتها خلق جسور قوية بين جهاز الأمن الوطني ومحيطه الخارجي، وتوثيق أواصر التعاون والتنسيق بين موظف الشرطة ومختلف الفاعلين، لأن الأمن كان ولا يزال ضرورة ملحة لكل مجتمع ومرفق عمومي يستفيد منه الجميع. ينبغي أن يساهم الجميع في إرسائه والمحافظة عليه، وذلك في جو موسوم بالثقة المتبادلة بين المواطن ورجل الأمن، ووعيا بالأهمية القصوى لعملية الإشهاد على مطابقة النسخ لأصولها وانعكاساتها الإيجابية على تحسين أداء المرفق الأمني. فقد صدر بالجريدة الرسمية عدد 2471 بتاريخ 26 أبريل 2018 قرار للسيد المدير العام للأمن الوطني رقم 18839 بتاريخ 26 مارس 2018 يقضي بتفويض السلطة، وعليه فإن المصالح الأمنية وفي حدود اختصاصاتها تتولى أولا الإشهاد على مطابقة النسخ لأصول الوثائق الصادرة عنها من أجل الإدلاء بها لدى إدارات أو مؤسسات أو أي جهة أخرى. ثانيا الإشهاد على مطابقة نسخ الوثائق لأصولها كلما تعلق الأمر بوثائق مطلوبة للحصول على خدمة عمومية تقدمها. وإن غاية مصالحنا تتجلى في تقريب المتطلبات والاحتياجات الأمنية للمواطن وقضاء مصالحه في ظروف جيدة، وتسهيل الإجراءات الإدارية والحفاظ على أمن وممتلكات جميع الأشخاص المتواجدين فوق التراب المغربي وخارجه. في هذا السياق أقرأ عليكم بعض الإحصاءات المسجلة بهذه المفوضية خلال السنة الماضية والنصف الأول من السنة الجارية في إطار تطبيق واحترام القانون، بخصوص عدد بطائق التعريف الوطنية التي تم إنجازها 10549 بطاقة. عدد الأشخاص المشتبه فيهم الذين قدموا إلى المحاكم المختصة 1148. عدد الأشخاص المبحوث عنهم والذين تم إيقافهم في جرائم مختلفة 201. عدد الغرباء عن المدينة والمبحوث عنهم والذين سلموا لمصالح مختلفة أمنية كالدرك الملكي أو مصالح أمنية بمدن أخرى 132. المبلغ الإجمالي المستخلص من مخالفات قانون السير 353,375 درهم، أي ما يفوق 35 مليون. عدد السيارات المخالفة التي تم إيداعها بالمستودع البلدي ما يفوق 530. وفي إطار تقريب الإدارة الأمنية من المواطن، فقد تمت إضافة رقمين هاتفيين للتبليغ والإشعار بأية معلومة، وهما الرقم 112 و190 بالإضافة للخط 19 الذي كان سابقا. كذلك تم إضافة رقمين ثابتين يمكن لأي مواطن الاتصال عبرهم، وذلك بالإشعار عن أي معلومة يتوصل بها 0523 40 83 48. الرقم الثاني 0523 40 82 38. وإذ نجدد العزم على بذل المزيد من المجهودات لجعل هذه المدينة في مقدمة الحواضر التي تنعم بالسكينة والطمأنينة
ونكون في مستوى طموحات وتطلعات الساكنة المحلية. لا يفوتني أن أؤكد أن صيانة الأمن تبقى مسؤولية مشتركة وجسيمة، وهي أمانة عظمى في أعناقنا جميعا. وأغتنم أيضا هذه المناسبة لأنوه بالتنسيق والدعم القائم بين مصالحنا وبين السلطات القضائية والسلطات المحلية والهيئات المنتخبة والأحزاب والمجتمع المدني في إطار أداء الواجب وخدمة المصلحة العليا للوطن. وأخيرا أغتنم هذه المناسبة لأعرب عن وفاء وإخلاص أسرة الأمن الوطني في مدينة بن حمد للسدة العالية بالله صاحب الجلالة والمهابة الملك محمد السادس نصره الله وأيده، سائلين الله عز وجل أن يحفظ جلالته بما حفظ به الذكر الحكيم، ويقر عينه بولي العهد الأمير الجليل مولاي الحسن، ويحفظ كافة أفراد الأسرة الملكية الشريفة، إنه سميع مجيب. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.